ذرة مثلا عندنا جوج ديال الكربون وربعة ديال الهيدروجين، دونك هي C2H C2H4 اللي هو الإيتين، ذرة ديال الإيتين اللي هي الكين. وي الوغ كل كربون هنا عنده 4 ديال الروابط تساهمية كما قلنا قبيله، بينما كل هيدروجين عنده رابطة وحدة، هذا عنده وحدة، هذا عنده وحدة، هذا وحدة، هذا وحدة. إذا الذرات ديال الهيدروجين عندهم رابطة تساهمية بسيطة وحدة. دونك نفس الشيء أنا رسمت الصيغة المنشورة باش يبانوا لنا هاد الروابط، أما الصيغة شبه المنشورة ما غاديش يبانوا لنا هاد الروابط بين الكربون وبين الهيدروجين. إلا رسمنا هنا الصيغة شبه المنشورة غادي تعطينا فقط بحال هكا CH2 CH2، يعني هادو اللي بين الكربون والهيدروجين ما كنرسموهمش، اللي هي نكتبوها صيغة شبه منشورة، وهذه صيغة منشورة. نكمل على ذرة أخرى مهمة اللي هي ذرة ديال الأكسجين. ذرة الأكسجين أو تقوم برابطتين تساهميتين بسيطتين. المثال ديالها ناخدو مثال ديال جزيئة CH3 CH جوج OH. دونك الذرة ديال الأكسجين عندها رابطة هنا ورابطة هنا، علاش؟ لأن عندها في الطبقة الخارجية 6 ديال الإلكترونات، يكفي فقط أنها تكتسب جوج ديال الإلكترونات بواسطة رابطتين تساهميتين باش يوليو عندها 8، ويولي الشكل الخارجي أو الطبقة الخارجية مشبعة. دونك في هذا المثال هذا اللي هو مثال ديال الإيثانول، اللي هو من الكحولات، يعني المجموعة المميزة ديالو هي مجموعة الكحولات. شنا أيضا مثال فيه الأكسجين، دونك هنا الأكسجين عنده رابطتين تساهميتين، هنا مع الأكسجين، هنا عنده رابطة تساهمية مع الكربون، وعنده رابطة أخرى مع الهيدروجين. دونك هنا ما بانت ليناش، ولكن فاش رسمنا الصيغة المنشورة بانت، ها وحدة ها جوج. اوكي الوغ نكملو. وي واحد الملاحظة أخيرة باش عاد ندوزو الدرس. الوغ خلال هذا الدرس سنستعمل الصياغ اللي غادي نستعملو بزاف، هي الصياغ شبه المنشورة. يعني هاد الصيغ هادي لن نظهر الروابط
التساهمية بين الكربون سي والهيدروجين اش. دونك غادي نكتبوها على هاد الشكل هذا سي اش دو رابطتين تساهميتين سي اش دو. اوكي الوغ ندوزو دابا للدرس ديالنا. وقبل ما نشوفو التفاعل ديال الاسطره وديال الحلماء غادي نتعرفو على بعض المجموعات المميزه. الوغ لنتعرف على بعض المجموعات المميزة. غادي نشوفو 4 ديال الأنواع. أولا الأحماض الكربوكسيلية. ثم غادي نشوفو أندريدات الحمض شنو كيعنيو بها. غادي نشوفو الكحولات. وغادي نشوفو الاستيرات. نبداو بالاحماض الكربوكسيليه. الاحماض الكربوكسيليه الصيغه العامه ديالها هي كنكتبوها على شكل ار تيغي سي في الفوق جوج ديال الاكسجين وفي التحت او اش، بحيث هاد ار هذا هو جذر فيه الكربون وفيه الهيدروجين. اذا باش كنعرفوها بهذا الجزء هذا اللي فيه الكربون جوج ديال الاكسجين و اش في التحت. أندريدات الحمض. الصيغة العامة ديالها هي كيكون عندنا جذر ار فيه الكربون فيه الهيدروجين مرتبط بواحد الكربون، ثم عندنا اكسجين هنا مرتبط مع اكسجين واحد جوج ثلاثة أربعة. دونك الكربون عنده أربعة ديال الروابط التساهمية، ثم كربون آخر بحال هكا، وهنا جوج مع الأكسجين. ثم هنا عندنا اغ اللي هو أيضا جذر فيه الكربون و الهيدروجين. دونك إلا لقينا هاد الشكل هذا او سي او سي او مع ار و ار هو اندريد ديال الحمض. الكحولات. الكحولات كيكون عندنا جذر وملصقة فيه او اش يعني اكسجين مع هيدروجين، بحيث نفس الفكرة ار هو جذر سي و اش. الاستيرات باش كنعرفوهم كيكون عندنا واحد الجذر نسميوه ار مرتبط مع كربون، الكربون مرتبط مع الأكسجين، ثم مرتبط مع أكسجين هنا، ثم مرتبط مع اغ بريم، بحيث هذا الجذر هنا عندنا جذر ار وهنا عندنا جذر اغ بريم. الوغ هنا كنسميوهم هنا الاسمية. دونك هذا هو السلسلة الرئيسية. هذه سلسلة رئيسية وهذه هي سلسلة ثانوية. سلسلة ثانوية.
بطبيعة الحال ار اللي كنتكلمو عليه هنا ولا ار بريم هو كنسميوه جذر أو سلسلة تتكون من ذرات كربون سي وهيدروجين اش. دونك هذا كيفاش كنتعرفوا عليهم. بقات لينا السميه ديالهم كيفاش كنسميو كل واحد فيهم. الوغ بالنسبه للحمض كربوكسيلي كنسميوه حمض، وفي الاخر ديال السميه ديالو كنديرو ويك. غتنعطيو امثله. المثال اللي ديجا شفنا واحد حمض البروبانويك، دونك عندو ويك في الاخر، وكنبداو بالحمض هو C2H5COOH. بالنسبه لاندريد الحمض كي كنسميو كنكتبو اندريد، وفي الاخر ديال السميه كنديرو حتى هو ويك، بحيث في هاد البلاصه كنديرو اسم كنسميو اسم الالكان. يعني الميثان، الايثان، البروبان، البنتان، البوتان، البنتان. هنا ايضا عندنا اسم الالكان. ثم الكحولات. الوغ الكحولات شنو كيفاش كنسميوهم؟ كنديرو اسم الالكان، ومن بعد في الاخر كنديرو اول اللي هو بالفرنسي في الاخر اول. الميثانول، الايثانول، البروبانول اكسيتيرا. ويك بالفرنسي كتكتب او اي جوج ديال النقط فوق الاي ويك. دونك البوتانويك، méthanoïque, etc. La même chose maintenant. Andride, c'est un andride de butanoïque, par exemple. ثم الكحولات. دونك هما هادو مزيان. بقى لينا الاستيرات. الوغ الاستيرات دونك كيتكونوا من جوج الحوايج، كنسميو السلسله الرئيسيه عاد كنسميو السلسله الثانويه. دونك كنجيو بحال هكا كيتكون من جوج الكلمات. الوغ الكلمه الاولى كنديرو وات في الاخر، ثم الكلمه الثانيه كنديرو في الاخر إيل. بحالاش؟ بحال ايطانوات الميتيل، بحال بروبانوات الايتيل، بحال بوتانوات الميتيل، اكسيتيرا اكسيتيرا. بحيث في الاول هنا كنديرو اسم ديال السلسله الرئيسيه، يعني اسم الكان السلسلة الرئيسية، وهناك غادي نديرو اسم الكان السلسلة الثانوية، يعني هاد السلسلة الثانوية اللي هنا اغ بريم. هنا بطبيعة الحال كنديرو اسم